فراح حطها تحت السلم زي ما انت جيتي لقيتيه كده. حط لها فرشة تحت السلم خفيفة قوي، وادها غطا خفيف قوي برضو زي كبيرة خفيفة، وكنا في عز الشتاء، وخلاها تحت السلم وقال لها خليكي هنا. وهو عايش هو ومراته في الشقة. طبعا كنا بنشوفها طالعين نازلين، على الرغم بقى عشان تبقي عارفة الشقة بتاعت أمه باسمها، بس هو الوريث الوحيد ليها لأن هي ما عندهاش غيره. ومع ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا رايحة دلوقتي عند تيتا، يا ترى تيتا هتعلمني إيه النهاردة؟ السلام عليكم يا تيتا. عليكم السلام يا حبيبتي، إزيك عاملة إيه؟ وإزاي أحوالك؟ كويسة؟ الحمد لله يا تيتا. يا ترى النهاردة ممكن تعلميني إيه يا تيتا؟ ده النهاردة درس بقى الله أعلم إن كان طويل ولا مش طويل. هقولك يا ست، أكيد وإنت طالعة شفتي واحد راجل قاعد على كرسي متحرك، صح؟ فعلا يا تيتا، أيوة شفت الراجل ده يا حبيبتي. هو صاحب الشقة اللي فوقينا. في يوم من الأيام هي مراته كانت ما بتحبش أمه خالص، وكانت أمه قاعدة معاه ومع مراته وأولاده. ففي يوم من الأيام قالت له يا أنا يا أمك، فطبعا هو اختار مراته. فعشان هو مش عاوز أمه فراح حطها تحت السلم زي ما انت جيتي لقيتيه كده. حط لها فرشة تحت السلم خفيفة قوي، وادها غطا خفيف قوي برضو زي كبيرة خفيفة، وكنا في عز الشتاء، وخلاها تحت السلم وقال لها خليكي هنا. وهو عايش هو ومراته في الشقة. طبعا كنا بنشوفها طالعين نازلين، على الرغم بقى عشان تبقي عارفة الشقة بتاعت أمه باسمها، بس هو الوريث الوحيد ليها لأن هي ما عندهاش غيره. ومع ذلك عمل معاها كده. اللي حصل طبعا كانت الناس بتعطف عليها، اللي يفطرها اللي يغديها عادي، واللي برضو نزل لها بطانية عشان تتدفى واللي كده يعني. وفي بعض الناس كانت بتستضيفها في فطار أو في غدا عندهم في بيتهم في شقتهم، وعادي يعني. الست عاشت كده وسكتت لغاية ما هي توفت. بعد ما توفت حصل له حادثة جامدة جدا. فحصل له ايه بقى؟ حصل له حاجة اسمها جاكيتة وبنطلون شلل. يعني ايه جاكيتة وبنطلون شلل؟ يعني ما عندهوش احساس خالص، لا بايدين ولا برجلين. لو دخلت فيهم مسمار او دبوس ابرة مش هيحس خالص، فقد الاحساس خالص. فطبعا بقى قاعد على كرسي متحرك. هو كان طرد أمه ليه واختار مراته؟ عشان لحسن خايف لحسن مراته تطلب الطلاق. طبعا لما حصلت له الحادثة دي وحصل له كل الموقف ده، طبعا مراته عملت ايه؟ خلعته وقالت له أنا حاضنة واتكل انت على الله. فرمته نفس الرمية اللي هو رمى أمه فيها من زمن الزمن. بل بالعكس بقى كمان، عشان الناس كانت عارفة ان هو مش كويس، فكانت بتعمل ايه؟ محدش بيعطف عليه. فيعمل ايه بقى؟ احيانا ايام امتحانات كلية الطب بيروح عشان الطلبة يدرسوا عليه، اللي هي حكاية جاكيتة وبنطلون فقد إحساس، يدرسوا عليه ويدوله طبعا اللي فيه النصيب، ويعيش على قده ويرجع تاني يجيب أي عربية ولا أي حد يوصله من هناك لغاية هنا عشان يقعد تحت السلم لغاية ما تيجي امتحانات برضو كلية الطب. طبعا بقى في الامتحانات وفي الملاحق وفي بعض أيام الدراسة شوية، هو عارف الأيام اللي ممكن يروح فيها إمتى، وهكذا هو ده مصدر رزقه. فشفتي بقى اللي هو رمى أمه اتعمل فيه إيه؟ تعالي بقى للصورة التانية، الصورة التانية المشرقة اللي هي جميلة قوي. الدكتور اللي في الدور التاسع اللي فوق خالص ده لما جه يتجوز طلب من الزوجة اللي هو هيتجوزها إنها تخدم أمه، لأن كان هو عايش هو وأمه نفس الحكاية، وكانت الشقة برضو باسم أمه. قال لها انت هتخدمي أمي طول ما أنا في الشغل أو أنا مش موجود، هتخدمي أمي. وهي قالت له أنا موافقة، على الأقل أكسب فيها ثواب وتبقى أنت مبسوط مني وأنا مبسوطة منك وتبقى الدنيا حلوة. فعاشت تخدم أمه. بل بالعكس بقى، هو لما كان بيكون موجود بينظف لها أوضتها ويسرح لها شعرها، ويدخل هو يحميها ويقول لها محدش هيحميكي غير يا أمي زي ما حمتيني وأنا صغير. الاسم بس إن مراته كانت بتخدمها، بس هي كانت بتفطرها تديها العلاج تراعيها تقعد تحكي معاها شوية، لكن كان يقول لها أنا عمري ما هسيب ثواب أمي. ودوت طبعا أمه توفت. النهاردة انت عارفة عيادته شكلها ايه؟ طبعا يا تيتا عارفة، ما هو فاتح في العيادة بتاعته في العمارة اللي احنا ساكنين فيها. طيب بتشوفي بسم الله ما شاء الله الناس بتحبه قد ايه؟ فعلا يا تيتا. ده بقى يا حبيبتي عشان تعرفي الفرق الكبير قوي بين اللي بيهين أمه وبين اللي بيحب أمه.
ربنا سبحانه وتعالى وصى بالوالدين إحسانا. فحتى ده ربنا سبحانه وتعالى في القرآن قال لو إنهم قالوا لك اشرك ما تشركش، ولكن صاحبهم برضو في الدنيا معروف. يعني حتى لو كان الأب أو الأم مشرك أو على ديانة أخرى أو في أي موقف، لا تنهره ولا تقول له كلمة وحشة ولا تزعق له ولا تقول له أنت غلط ولا أي حاجة. خلاص، ربنا في الأول وفي الآخر قال إيه؟ لكم دينكم ولي ديني. ولكن عليكم بالصحبة الحلوة، والصحبة الحلوة دي بتخلي للشخص حياته حلوة، تخليه إنسان كويس ما يحتاجش لحد في حاجة، وربنا يسترها معاه لغاية الممات. يا رب أكون يا حبيبتي أفدتك النهاردة بشيء يكون إداكي معلومة حلوة علشان تعملي بيها، وعلشان نتقي الله سبحانه وتعالى.